يوم الجمعة وتحديدا في الإسكندرية حصلت جريمة أقل ما يقال فيها إنها فعلا مرعبة. امي اتسحلت واتعرت، ماما ما اتقتلتش بس يا باشا. امي اتسحلت واتعرت، امي عمرها ما اتكشفت على حد، اتكشفت عليه هو بايده هو. الشهاده اللي عايزه وشه، بس انا شايفاه وهو خارج من البيت. هتجيبها تقول لها لو سمحت يا باشا. الأب كان واخد عياله عشان يروحوا يصلوا صلاة الجمعة، وبعد ما خلصوا صلاة رجعوا على البيت شافوا منظر مرعب. شاف إن مراته واقعة على الأرض وهدومها كلها متقطعة شبه عريانة، وواخدة عدة طعنات في صدرها ومخبوطة في دماغها وواقعة على الأرض. الدم متجلط، الدم متجلطه في المنطقه دي كلها، والحته دي كلها، السجاده دي كلها دم. هو سحبها من هنا لهنا ونايمها على الحته دي بتاعت دي اللي ضرب راسها فيها وعرها هنا. حاولوا ينقذوها وخدوها على المستشفى، لكن للأسف الست دي كانت ماتت. وهم في المستشفى الأب اتصل على بنته دي متجوزة ودكتورة. اتصل عليها قال لها الحقينا احنا في المستشفى، وأمك دخلنا عليها بعد الصلاة أنا وإخواتك لقيناها واقعة على الأرض وماتت. البنت الدكتورة اللي متجوزة دي استغربت، قالت لهم يا جماعة انتوا بتهرجوا ولا بتتكلموا جد؟ أمي إيه اللي حصل لها؟ قالوا لها تعالي على المستشفى ضروري. والله يوم الجمعه، يوم الجمعه 4/8، انا صحيت على كم تليفونات من اخواتي ومن الناس، قالوا في ايه. كل اللي انا فاكراه جمله واحده، اخويا بيقول لي الحقينا امك ماتت. انا قلت يمكن ان أنا مقلب او حاجه، ورحت على مستشفى تال كبير، لقيت فعلا ماما خلاص ماتت، وقالوا لي دي شبهه جنائيه. جيت يوم الجمعه بالليل، ما قدرتش وجيت دخلت البيت. انا كنت مرميه على الارض هنا في نفس الحته دي. كل اللي انا فاكراه دم ماما مغرق الحيطان كلها، وعلى الغساله نفسها هنا في الحته دي كلها دكه دم. ده كل اللي انا فاكراه. وفعلا البنت دي راحت على المستشفى ولقت ان امها ماتت. ما كانتش متوقعه ان امها هتموت بالطريقه دي، كانت فاكره امها هتموت بجلطه، هتموت مثلا موته طبيعيه، لكن يحصل فيها كده. وهي اصلا الام دي اسمها جيهان، والام دي شغاله ايه، موظفه، وملهاش اي، محدش بيكرهها، القريه كلها حرفيا بتحبها. ورجال المباحث لما بدأوا بقى يشوف القضيه دي ايه اللي حصل فيها، ومين الشخص اللي عمل في الام دي كده، وليه يعمل فيها كده اصلا، وراجعوا في القضيه دي رجال المباحث واكتشفوا ان الام دي شخصيه كويسه جدا وبتحب الخير لكل الناس، وملهاش اي مشاكل مع حد، محدش بيشتكي منها نهائي. هنا رجال الامن احتاروا، طب مين اللي هيعمل فيها كده، ويعمل فيها كده ليه؟ واستنى لما الاب وعياله يروحوا يصلوا صلاه الجمعه وراح دخل على الام وعمل كده. رجال الأمن فضلوا يبحثوا عن الموضوع وفضلوا يحققوا في الموضوع كتير عشان يكتشفوا إيه اللي حصل. وفي ظل ما رجال الأمن كثفوا عملية التحقيق والبحث، كان في واحدة من الشهود اللي هي جيرانها كلمت في التحقيقات وقالت إن هي في اللحظة اللي كان فيها الناس بتصلي صلاة الجمعة شافت حد بيخرج من بيت الست جيهان وبيجري، ودي فيها دم وبيجري وبطريقة غريبة. هنا بقى رجال الأمن بدأوا يراجعوا الكاميرات اللي في المنطقة. قعدت 3 شهور ما بنامش، انا 3 شهور ما بنامش، 3 شهور كوابيس، 3 شهور امي تجيلي بتصرخ، ماما تجيلي بتصرخ. مش عارفه انام، مش عارفه اعيش حياتي، مش عارفه اربي عيالي، مش عارفه اكون ام، مش عارفه اكون اي حاجه في حياتي. عايزه اعرف ايه اللي جرى لماما، عايزه اعرف امي ماتت ازاي، عايزه اعرف احزن على امي، عايزه اعرف اعيط على ماما واقول معلش يا ماما سامحيني على اللي حصل فيكي. ورجال الأمن قدروا يعرفوا مين اللي عمل كده، والشخص اللي عمل كده اسمه إبراهيم، وممرض في بنك الدم، وعيلته كويسة ومرتاح. يعني كل الناس بتقول عليه شخص ناجح وشخص مرتاح ماديا والأمور ماشية معاه طبيعية. طب ليه الشخص ده يرتكب جريمة زي كده؟ ورجال الأمن لما حققوا يعني عرفوا إن إبراهيم ملوش علاقة بالست جيهان أو بالعيلة دي، يعني مفيش علاقة ما بينهم ولا يعرفوا بعض قبل كده. طب ليه يا إبراهيم عملت كده في الست جيهان؟ هنا بقى اللغز بتاع القضية دي، لأن إبراهيم اعترف وقال إن هو الفترة الأخيرة كان بيمر بأزمة مالية، كان يعني الدنيا مش أحسن حاجة معاه، وكان مديون ودخل في أكتر من مشروع وخسر المشاريع دي كلها، والدنيا ما كانتش معاه أحسن حاجة، وكان عايز يجيب فلوس عشان يحسن من وضعه تاني والأمور تمشي زي ما كانت. فقرر بقى إن هو يتجه للطريق الشمال. فضل بقى دماغه تودي وتجيب، عايز فلوس بأي طريقة.
وهو راكب بقى الميكروباص عشان رايح الإسماعيلية العزبة. هو من نفس العزبة بتاعة السيدة جيهان اللي ماتت، هو من نفس العزبة بتاعتها. راكب الميكروباص وراكب جنبها، سمع الست جيهان وهي بتكلم بنتها بتقول لها أنا قبضت الجمعية، والجمعية دي ب30,000 جنيه، خلاص قبضتها والفلوس معايا في الشنطة وأنا مروحة على البيت. سمعها إبراهيم وهي بتتكلم إن هي معاها فلوس في الشنطة 30,000 جنيه وقبضت الجمعية، وسمع كل حاجة. عشان كده يا جماعة بنقول دايما ما تتكلموش وجنبكم ناس، ما تعرفوش الناس انتوا معاكم ايه ولا ايه اللي في الشنطة ولا ايه اللي انتوا تمتلكوه. المهم هي روحت على البيت وابراهيم فضل ماشي وراها، عرف بيتها فين وعرف عيالها وعرف جوزها وعرف امتى بيخرجوا وامتى بيدخلوا، ورتب كل حاجة وقال انا لازم اخش البيت ده واخد الفلوس دي واطلع من غير ما حد يحس بيا. تمام. قرر بقى ينفذ الجريمة دي يوم الجمعة. استنى لما الأب وعياله ينزلوا يصلوا صلاة الجمعة، وطبعا دخل جوه عند السيدة جيهان. والسيدة جيهان دي موظفة وعندها 47 سنة، يعني مش كبيرة قوي. دخل جوه، وطبعا من عوايدهم في الإسماعيلية بيسيبوا البيبان مفتوحة لأنهم كلهم جيران وكلهم يعني منطقة واحدة وكلهم بيخافوا على بعض، أرياف، فبيسيبوا البيبان مفتوحة بيدوا الأمان يعني. فدخل جوه إبراهيم، وهي بقى السيدة جيهان لما خرجت من المطبخ لقت شخص جوه في الشقة. قالت له خير يا ابني، في ايه؟ انت داخل هنا في ايه؟ قال لها معلش ممكن تديني رقم ابنك عشان انا صاحبه وكان معايا الرقم بتاعه، بس الرقم بتاعه اتحذف من عندي، ممكن تديهولي؟ قالت له ماشي يا ابني عينيا حاضر. قال لها واستاذنك في كوبايه ميه. السيده جيهان بقى دخلت عشان تجيب له الميه، وهي ماشيه جابت له الميه ورجعت، مسك الميه وراح رماها ومسكها من زورها وخنقها، وفضل بقى يجر فيها ويخبطها في الحيطة لغاية لما وقعت على الأرض. وما استكفاش بكده، ده جاب الأنبوبة وخبطها بيها، والمفك اللي كان على الأنبوبة خبطها بيه، وجاب السكينة وطعنها عدة طعنات. كل ده عشان يتأكد إن هي ماتت، وخلى هدومها كلها متقطعة والدنيا كلها كانت متبهدلة على الأرض، عشان يتأكد إن هي خلاص فرقت الحياة وماتت، عشان لما يسرق الحاجة ويمشي ما تبلغش عنه وتقول إن الشخص ده هو اللي عمل كده. المهم بعد ما وقعت على الأرض وماتت وخلاص قطعت النفس، دخل جوه بقى عشان يدور على ال30,000 وعشان يسرق. بعد ما دخل جوه وفضل يدور ما لقاش ال30,000، لقى حوالي 500 جنيه، ولقى خاتم ذهب، ولقى لابتوب وكام حاجة كده بسيطة. سرقهم وجري على طول جري. الباب كان كده مقفول كده نفس الطريقه، خبط خبطتين يا ام ابراهيم ودخل وقف لهم من هنا. ماما جت ما لحقتش تلبس نقاب، والدتي ست منتقبه، هو بيقول انها طلعت من غير نقاب علشان عارفين. لا يا حبيبي، ماما ما بتقلعش النقاب قدام حد غير اخواتي، بس انت عيل نجس ما لحقتش تلبس النقاب منك. ماما كانت حاطه الكلمه هنا على كرسي الدستك هنا، جت وادت له كوبايه الميه عشان يشرب. هو كان واقف مكاني هنا، رمى الكوبايه، مسك ماما كده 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 جر هنا مكان خبطه ماما، مكان دماغ ماما. وطبعا الشرطة مسكوه، وفضلت بقى المحاكمة بتاعته شغالة. وبنت الضحية اللي هي بنت السيدة جيهان كانت خلاص عايزة القصاص بأي طريقة، وحقها فعلا. انت ليه تعمل في واحدة كده ما عملتش فيك حاجة خالص؟ كل ده عشان تسرق الفلوس؟ ليه؟ تغور الفلوس. المهم ان كانت في المحكمة بنتها، وكانت منهارة، وكانت بتطالب القضاء ان هو يحكم عليه بالإعدام. هو معترف مثل الجريمه، امي اتسحلت واتعدت، وما اتقتلتش بس يا باشا، امي اتسحلت واتعدت، امي عمرها ما اتكشفت على حد، اتكشفت عليه هو بايده هو. الشهاده اللي عايزه هو يشوف الشهاده شايفاه وهو خارج من البيت، هتجيبها تقول لها ايه يا باشا؟ مش المحكمة مش لو سمحت يا باشا، اهله في وشنا، اهله في وشنا، عايشين في وشنا. دي امي يا باشا 9 شهور كتير عليا، 9 شهور كتير عليا. انا ارتضيت القضاء، هم اللي عملوا اعصاب بتقطعوني نفسيا. كل ما بمشي في طريق بشوف اخواتي بيضحكوا في وشي. انا اخويا راجل داخل على امي لها عيان، عمره ما شاف امي عمرها ما اتكشفت على اخواتي. يا فندم لو التأجيل مش مشكلة داخل الدور النهارده الاثنين يا باشا مش عارفه احنا جاهزين برضه. الناس دي عايزه تخبطنا يا باشا، عشان النفوس الناس عايزه تخلصنا. ده دم، انت عريت امي وسحبتها وقتلتها، حرام عليك. امي ما سكتش عليها يا باشا، حرام حرام يا باشا. سلام عليك يا فندم. المتهم القصاص العاجل القصاص العاجل، القصاص يفضل يا باشا، القصاص يفضل.
وقالت ان هم اهل الشخص ده عرضوا عليها 2 مليون جنيه عشان تتنازل عن القضية دي، وعشان ابنهم ما ياخدش اعدام. لكن البنت طبعا ما يعني خلاص قالت انا حق امي لازم يرجع، حق امي لازم يرجع. العيلة كلها قالت خلاص احنا بنطلب بالاعدام، الشخص ده عمل جريمة قذرة، كل ده عشان شوية فلوس وملاليم. حتى لو هتعوضونا ب2 مليون احنا مش هتفرق معانا اي حاجة، احنا عايزين حق امنا يرجع. وطبعا اتحكم عليه بالاعدام.